شباب، انا كنت منزل فيديو على احمد بالحج والناس قالت لي حرام ما تتهمش ناس في ذمتها. بص اللقطه لايف اهي من على الملخص بتاع اون سبورت، وقول لي انت رايك ايه. اتفرج يا بيه. ادي الباشا اهو. ايه دي بقى؟ ايه دي؟ لا ستوب يا حبيبي، قول لنا تاني. ايه اللقطه دي بقى يا حبيبي؟ ايه بقى؟ فين الذمه حرام عليك يا اخي، يا اخي حرام عليك. حرام عليكم يا جماعه. زمان كده كده ما كانش مستحق الفيلم ده كله. انما انا عمري ما ارمي الناس بذمتها. اتفضل يا باشا. ايه ده؟ ده عادي؟ ده هل ده طبيعي؟ شباب، انا كنت منزل فيديو على احمد بالحج والناس قالت لي حرام ما تتهمش ناس في ذمتها. بص اللقطه لايف اهي من على الملخص بتاع اون سبورت، وقول لي انت رايك ايه. اتفرج يا بيه. ادي الباشا اهو. ايه دي بقى؟ ايه دي؟ لا ستوب يا حبيبي، قول لنا تاني. ايه اللقطه دي بقى يا حبيبي؟ ايه بقى؟ فين الذمه حرام عليك يا اخي، يا اخي حرام عليك. حرام عليكم يا جماعه. زمان كده كده ما كانش مستحق الفيلم ده كله. انما انا عمري ما ارمي الناس بذمتها. اتفضل يا باشا. ايه ده؟ ده عادي؟ ده هل ده طبيعي؟